صار. اي والله. ارجع. انا بابا شف شري وليدي. روح روح. الظاهر انت البوكسات ما تفيد وياك. خلينا نشتغل بالقنادر. بالقنادر ها؟ رجلي ولك الزبع الكبير مفسوخ ولا لا تعوق. وش هذا؟ تلبس اجنبي ها؟ لا. حسن، انا خالد، اكو جماعة دخلوا على الاستاذ ما تخليهم يفوتون. وين؟ ادخلوا خبري بسرعة. خالد فهمني منو هم؟ هلاو. هاي جنطتنا اللي جبنا بها الدولارات، يمكن 100 مليون دولار. المهم هو خليل عبد الله. لا المهم المليون دولار. شوف شغلك. هاي وين رايحين؟ اوقفوا! مو شغلك وبعدين شنو هذا الصياح جوا؟ خلينا نشوف. بعد شو تشوفي نسينا الاحياء؟ بدك وقف! اقعدي اقول لك. شنو هذا الصوت ابو صعب؟ اقول اقعدي اقعدي. خالد! خالد ها؟ دولارات ماكو. الدولارات راحت ابو القمر. لا دول وينهم؟ الجنطة والبنية برا برا الجنطة اللي بها الدولارات. شلون؟ يمه لك والله قوم. يمه شنو؟ رجلي رجلك لا تكره خليل. راحت نحكيها. راحت. اويلي عليك سواك نص ردن. يا يابا لك اياها هنا موجودة. يالا. امشي. اسعاف نجدة وينكم؟ حسن روح برا، منتظرين صف البيكم. خبر لي بسرعة. الو اسعاف نجدة انتوا وينكم؟ هاي وين ودت الجنطه؟ انت شلون؟ تعال بيك. خذ. صالح صار مالح صالح. قوم انت ابو الغضب. خالد! خالد! روح رد البيكم. لا من امشي ويني؟ ويني انا؟ امشي ابو الغضب. منو بالباب؟ ماكو غير عمو مختار. ها تعال عمو انت خليل خليل هاي وين؟ جوز اوبا ايش هذا البيت؟ وين وديني؟ لك بخرة. لا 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 تمشي لا تشوف. مكانك عين حرايق. نزلوا على السطح، هم اللي رادوا يقتلون الاستاذ صالح. واحد. هرب منها برا سيدي. انت اطلع فوق السطح وانت تعال وراي، يلا. الحمد لله طلعت سلامات. خو ما تديت بنيتي. أنا ما أتأذى عمو مختار بوجودك ووجود خالي. يعني هذا كله على مود الجنطة. اي جنطة. اي الجنطة، الجنطة وين خالد؟ الجنطة وين عمو مختار؟ الجنطة وين؟ الجنطة وين؟ الجنطة وين؟ الجنطة وين يا جماعة؟ الجنطة وين عمو مختار؟ الجنطة؟ الجنطة؟ الجنطة. ايه تقول الجنطة. الجنطة. ايه؟ هاي هي. هاي الجنطة ما راح تفارق عيني إلا أسلمها لصاحبها. شكرا عمو مختار. عمو مختار. عمو مختار؟ عمو مختار؟ عبد ايش سويت فيها؟ يا يابا عمك الجابة. أشوف الشمس بعيونه سمارة قد حلو لونه، أشوف الشمس بعيونه سمارة قد حلو لونه، والعمر له وقد ما بدله، وقد ما بدله، وأحلى من العسل والله أبو دم العسل، حبيبي أبو دم العسل. منى روحي وحبنا وصل، منى روحي وحبنا أبو حج الهمي الوجه الجميل، أبو حج الهمي الوجه الجميل، لا زعل والله أبو دم العسل حبيبي أبو دم العسل، سمارة مساد الخدودة عيونة مكحلة وسودة، سمارة مجنة.